بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الكريم. السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم بواحد الوصفه اللي سهله وسريعه، وهي وصفه السباكيتي. ان شاء الله اليوم تشوفوها على طريقتي، طريقه سهله وبسيطه وتجي بنينه بزاف. يلا المقادير وطريقه التحضير. عندنا هنا كميه من السباكيتي، عندي هنا كميه من الطماطيش اللي كنت رحيتها، وعندي هنايا كميه من الطماطيش تاع القوطي، وعندي هنايا معدنوس، قزبر مفروم وثوم، وعندي هنايا الفرماج، قليل من الملح. يلا نبداو على بركه الله. اول حاجه هي السباكيتي، نخلوه يطيب. شوفوا البنات، هنايا السباكيتي راني درته هنا في الماء والملح وقليل من الزيت، نخلوه حتى صاي نشوفوه طاب، ومن بعد كنصفوه ونرجعوا لاصوص نتاعنا فيما بعد ان شاء الله. البنات بين ما يطيب عندنا السباكيتي نروح نجهز معكم واحد تتبيله للسلطه جد رائعه، جربوها ما راحش تستغناو عليها ابدا. عندي هنايا حبه تاع طماطيش اللي كنت رحيتها، وعندي هنايا قزبر وثوم كنت هرستهم مع شويه تاع ملح، نضيفوهم لهذا الطماطيش، ونضيفوا لهم الخل. الخل قليل من الزيت. تتبيله جد رائعه، سيرتو للسلطه الخضراء روعه. البنات بعد ما طاب لينا السباكيتي، حطيت هنايا واحد كميه قليله من الماء تاع السباكيتي، وضفت عليه قليل من الزيت، ونضيفوا عليه هذيك الحبه تاع الطماطيش اللي كنا رحيناها هاك، ونضيفوا عليه القزبر والثوم، كل شيء نحطوه مع بعضه، ونضيفوا عليه مغرف من الطماطم المصبره، نضيفوا عليه قليل من الملح. وعندي هنايا واحد العلبه تاع الطون اللي كنت ما قلت لكمش في المقادير، كنت نسيتها، نضيفوها هنا، ونضيفوه على النار كي يعقد. نضيفوا عليه داك السباكيتي ونخلوه يشرب كاع ديك لاصوص. فيما بعد كاع في الاخير نكرفجوا عليه الفرماج. البنات ها هو السباكيتي تاعنا بعد ما كرفشت عليه داك الفرماج وخليته شرب ديك لاصوص، والسلطه بعد ما تبلتها بالتتبيله الخطيره الرائعه، وضفت عليها شرائح من الطماطم للديكور. والى عجبتكم الكيفيه جربوها، وما تبخلونيش باشتراك وجام وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.